ألف تريليون، من مليون تريليون أيها الإخوة، من مليار تريليون، تريليون. شيء لا يكاد يصدق. الحمد لله أن هذا علم، هذا مش دين ومش كتب مقدسة ومش كلام مشايخ ومش كلام صوفية، هذا علم، هذا علم الطبيعة، أوثق العلوم، أقوى العلوم. ما مضى فات والمستقبل غيب ولك الساعة التي أنت فيها. ساعة في جزء واحد بكون يتم التفاعل الكيميائي. لا إله إلا الله. هكذا 10 أس ناقص 24 تريليون. هتقولي في منه هذا؟ لا، هنشوف في ولا فيش. سأسأل سؤالا لقد قلت قبيل قليل على لسان الجميع. هناك حاضر وهناك ماض وهناك مستقبل. الأمر أصعب بكثير من أن يقطع به على هذا النحو، أن هناك حاضرا وماضيا ومستقبل. أين هو الماضي؟ أين هو؟ دلونا عليه. أين يقبع الماضي؟ أين يجلس؟ أين يتقرفص؟ أين هو؟ أين هو المستقبل؟ ستقولون لم يخلق، غير موجود. الحاضر فقط هو الحاضر. ما مضى فات والمستقبل غيب ولك الساعة التي أنت فيها. ساعة؟ لا. الساعة لا يمكن أن تكون حاضرا. الحاضر أضأل وأصغر وأقل بكثير وأقصر من أن يكون ساعة. ساعة ماذا؟ لماذا ساعة؟ لا. الحاضر أقل من هذا. لكن كم هو الحاضر؟ هذا سؤال من أصعب الأسئلة على الإطلاق. ليس الأصعب، لكن من أصعبها. سؤال صعب. ما هو الحاضر؟ أنا حين أقول لكم يا عباد الله، يا حرف النداء هذا، قبل أن أيها الإخوة أن أتمم اللفظ بالألف تكون الياء ذهبت إلى الماضي. راحت الياء، انتهت، خرجت، ليست حاضرة. وما إن أنطق بالألف يا حتى تكون ولت أيضا وهربت إلى الماضي. الحاضر دائما هارب، لا يتماسك. الحاضر دائما هارب. تقول لي هذه فلسفة فارغة، هذا المنبر متماسك، أنت تخطب عليه من سنوات، أنت متماسك، أنا متماسك، هذا السجاد كلها موجودة، وهذه عمره كذا وكذا سنة، هذا البناء عمره كذا وكذا، كيف تقول لي هارب؟ لا سيأتيكم الجواب. المسألة أعقد من هذا بكثير. لست موجودا بالبساطة التي تظن، وليس هذا متماسكا، وليس هو المنبر نفسه في كل المراحل كما تظن. مسألة أعقد من هذا بكثير. لكن نرجع إلى حاضرنا. كم هو هذا الحاضر؟ تعرفون لماذا؟ لأنه أن هناك كائنات، موجودات، أبدعها الله، أبدعتها القدرة الإلهية. عمرها أيها الإخوة من لحظة ميلادها إلى لحظة دثورها وزوالها وتلاشيها قصير جدا جدا. تقول لي كم يعني؟ سنة؟ نحن نعيش 70 80 90 سنة، 100 سنة. أعطاكم الله طول الأعمار في طاعته وفي عافية. 100 سنة. كم تعيش سنة؟ لا أقل من هذا. دقيقة، ثانية، ملي ثانية، 1 من 1000 من ثانية، مايكرو ثانية، مايكرو سكند يعني 1 من مليون، نانو ثانية 1 من مليار، 1000 مليون، بيكو ثانية 1 من مليون تريليون يعني. فهمتوا ثانية؟ فهمتوا. حدثتكم مرة عن هذا. تقول لي أحمد زويل العلامة المصري الكبير هو يعني ارتبط كثيرا بالفهمتو ثانية. التفاعلات الكيميائية أيها الإخوة تجري في فهمتو ثانية، يعني في جزء من 1000 تريليون جزء من الثانية.
إذا كانت الثانية هي ياء، نقول ياء هذه ثانية، قسمها إلى مليون، مليون إلى ألف، الحقيقة إلى ألف، مليون مليون، مليون مليون اسمه تريليون، يعني قسمها إلى 1000 تريليون جزء، في جزء واحد بيكون إيه؟ تم التفاعل الكيميائي. لا إله إلا الله. هكذا في إسلامنا تتم التفاعلات بهذه الطريقة. نعم بهذه الطريقة، وهذا مش فلسفة، هذا علم تجريبي، كيمياء وفيزياء طبيعية. فهمتوا؟ ثانية جزء من 1000 تريليون جزء من الثانية. إذن في أشياء خلقها الله تحدث في هذا الزمن، في جزء من 1000 من تريليون من الثانية، شيء لا يكاد يصدق. تخيل، في أشياء تحدث في زمن أقل. الكوارك الثقيل، تسمعونها، جسيم بارتيكل فيزيائي اسمه الكوارك الثقيل، يعيش بيكو ثانية. بيكو ثانية يعني 1/10 مرفوعة للأس 12 أو 10 مرفوعة للأس الناقص 12، يعني جزء من مليون جزء من الثانية. تريليون. البيكو له علاقة بالتريليون، يعني 10 أس ناقص 12. قسم الثانية كلمة يا، قسمها لإيش؟ إلى مليون جزء. هتقول لي مستحيل، كيف أقسمها؟ طبعا مستحيل، عليك مستحيل وعليك مستحيل. كيف؟ العقل، الرياضيات، فقط غيرك مستحيل أن تقسمها بالمسطرة باليد مستحيل. إلى مليون جزء، في جزء واحد من هذه المليون هذا الجسيم بيكون إيش؟ استقبلته الحياة، رحبت به، عاش، تزوج، خلف أولاد، أحفاد، عمل صالحا عمل طالحا، وودع. وبالعكس، ويصنفه علماء الطبيعة أنه جسيم مستقر، يعني بيعيش حياة حلوة. جزء من التريليون جزء من الثانية، بتقول لي هذه حياة حلوة؟ حياة حلوة. الآن السؤال، إذا كان هذا الجسيم أيها الإخوة الكوارك الثقيل بيعيش بيكو ثانية، السؤال ما هو حاضره؟ إذا حاضره وماضيه ومستقبله كله في بيكو ثانية، عمره كله في بيكو ثانية، إيش حاضره هو طيب؟ وأكيد لو أوتي ذكاء هذا، والله قادر على كل شيء، لو أتاه قدرة أن يعبر عن نفسه، أن يخاطبنا، أن يخاطب الأهل والأحباب والأصحاب والمعارف، سيحدثهم عما مر به من خبرات، وعن تأملاته، وعن استبصاراته أيضا، وعن أماله المعقودة والتي لم يسعفه القدر بتحقيقها وإنجازها، وعن حوله. طبعا كان عندي لحظات صعبة مررت بها. الحاضر مر بلحظات كانت صعبة جدا جدا، وكان عندي حاضر وماضي ومستقبل. عجيب. إذن إيش حاضر لكوارك الثقيل هذا؟ شيء مش طبيعي. بعد زي ما قلنا، هناك الفيمتو ثانية، هناك الأتو ثانية، 10 أس ناقص 18، يعني جزء من كم؟ من مليون تريليون. هيك حتصير من 1000 تريليون، من مليون تريليون أيها الإخوة، من مليار تريليون، تريليون. يوكتو ثانية، آخر شيء يوكتو ثانية، يوكتو سكند، 10 أس ناقص 24 تريليون. هتقول لي في منه هذا؟ لا، هنشوف في ولا فيش. شيء لا يكاد يصدق. في قياسات للعلماء يعني تعتمد على هذه الأتو ثانية. فيه الإلكترون أيها الإخوة، لكي يكمل دورة حول نواة ذرة الهيدروجين بحجمها المعروف للعلماء المختصين، يحتاج إلى 24 أتو ثانية. 24 أتو ثانية فقط، يعني يكمل هو في أقل من ثانية، في أقل من ملي ثانية، من مايكرو ثانية، من نانو، من بيكو ثانية. لا، فهمتوا؟ أقل هو بس يحتاج 24 أتو ثانية. هتقولوا في الثانية الواحدة لما أقول يا أو الله كم دورة بكمل بتحسبها أنت عادي، بكمل 40,000 تريليون دورة. هتقول لي في مخلوق، ما هذا في كل ثانية الإلكترون بيعمل هذا، في كل ثانية هو بكمل 40,000 تريليون دورة، وهو متجلى على حاله أيضا، وفي ملك هو ملك في هذا الفراغ الذري، قاعد بيلعب وبروح وهذه حياته. هالقد نشيط نشاط جنوني لا يكاد يتخيل. 40,000 تريليون دورة في كل ثانية، وهذا مطلوب منه. كلهم في فلك يسبحون، الله خالقه بيقول له لف هاللف هذا، ويخضع الأمر التكوين الإلهي بهذه القدرة. عنده خلاص الله خلقه بده إياه هيك.
بس الأرض من يوم ما الله خلقها حسب العلماء عمرها كم هي؟ 5 بلايين سنة، يعني 5 مليارات، يعني 10 أس 9. ما كملتش 10 أس 9 دورة، يعني ما كملتش كم؟ مليار دورة. ما كملت مليار دورة في 5 مليار سنة. وصاحبنا الإلكترون هذا الحقير الصغير بنشوفوش بكمل في كل ثانية 40,000 تريليون دورة، والدورة الواحدة بتاخذ منه كم؟ 24 أتو ثانية. نخلص الأتو ثانية اللي هذه 10 أس ناقص 18، نيجي على الزبتو. حدثتكم مرة عن هذا، بس هذا مهم عشان نعرف الحاضر. حتقول لي أيوة فهمت السؤال، حتقول لي الحين حاضرنا نحن بإيش يقاس؟ هذا السؤال، سؤال صعب جدا. هذا سؤال يهم علماء الفيزيولوجي، وظائف الأعضاء، بهم الفلاسفة، بهم الفيزيائيين، بهم الإنسان عادي. إيه فعلا حاضري كم هو؟ كم يمتد؟ واللي احنا مكتوب علينا ايه يا اخواني؟ ان نكون يعني كأن احنا ايش؟ ان illusion يعني، ولا وهم هيك، استيهام هيك، وهم بين وهمين، وهم اسمه الماضي ووهم اسمه المستقبل. لا هذا مخلوق ولا هذا موجود، وبنتحدث عن مضارع. هذا المضارع مش قادرين نمسكه احنا، صحيح؟ وينه هذا جيب لي لحظة مضارع واحدة، جيب لي لحظة حاضر واحدة. تقدرش. انت بتنطق حرفين يا اخواني، عبين ما تنطق الثاني بكون الاول راح، عبين ما تخلص الثاني بكون راح ايضا. وين هذا المضارع والحاضر الهارب باستمرار؟ ايش هل حقيقة الوجود مجرد واحدة؟ خلينا في المثالية الحين الفلسفية. لا المسألة اصعب من هيك. وحنرجع يا اخواني مرة ثانية. في عندنا زبتو ثانية 10 أس ناقص 21، يعني جزء من مليار تريليون. احنا قلنا هذيك جزء من مليون تريليون، حنقفز جزء من مليار تريليون زبتو. الحين واضح بالمنطق حنيجي ايش على جزء من تريليون. بعد المليار ايش بيجي؟ تريليون، يعني 24. وبالضبط يعني 10 مرفوعة الأس ناقص 24. يعني بدك تقسم الثانية، انت تقسم الزمن الذي تلفظ فيه كلمة الله، هذا اسمه ثانية، بدك تقسمه إلى تريليون قسم، يعني إلى مليون 6 في 24. طيب وقسمناه إلى تريليون، قال لك جزء واحد منها هذه فترة زمنية. إيش الفترة هذه؟ لإيش هذه؟ في مخلوقات، في أشياء، في تفاعلات، في حركات. قال لك إيش هي؟ الزمن الذي يستغرقه الضوء، الضوء لايت هذا، لكي يقطع البروتون. يعني تقول لي البروتون تبع الذرة، مش الذرة نفسها، البروتون أو النيوترون، نيوكلون، هم اثنين نفس الشيء، نفس القطر. الضوء لما بيقطع المسافة هذه، طبعا الضوء سريع جدا، 300,000 كيلومتر في كل ثانية، يعني 300 مليون متر. يقطع الأرض كلها كما حدثتكم 10 مرات ربما قبل ذلك، يقطعها 8 مرات ونصف في ثانية. لما تقول الله بكون هو لف الأرض كلها 8 مرات ونص. الضوء سريع جدا. فقلت لك ايش اللي بصير الآن؟ بدنا نشوف احنا الضوء بهذه السرعة لما يقطع بروتون. قول لي قديش بروتون هذا؟ سنتي، ملي؟ البروتون هذا يا اخواني من رتبة، على سكيل تبعه، من رتبة 10 أس ناقص 15 من المتر. قسم المتر إلى 1000 تريليون قسم. قسم واحد منها هذا هو البروتون أو النيوترون. في كم بيقطعهن الضوء؟ بيقطعهن في يوكتو ثانية. أنا بتحدث عن إيه؟ عن اليوكتو ثانية، 10 أس ناقص 24 من الثانية. الضوء يقطع البروتون أو النيوترون في يوكتو ثانية. هتقول لي تجننا خلاص، وحق لنا، حق لسكان البسيطة أن يتجننوا، أن يجنوا. هتقول لي في شيء نظريا، على الأقل نظريا في العمل ما فيش، ملوش مصداق في الواقع. أسرع من هيك؟ يعني زمن أقصر من هيك؟ في. لو سألت أي عالم فيزيائي متخصص تقول له بدي أنا أقصر الزمن العقل الفيزيائي الرياضيات تتوصل إليه، هيقول لك كرونون. الكرونون يا إخواني الضوء نفسه بسرعته هذه 300,000 كيلومتر في الثانية حين يقطع طول بلانك. أنتم عارفين حرارة بلانك، زمن بلانك، طول بلانك، بعدين عندنا ثابت بلانك. هذه كلها حوائط، ويلز، فيندر.
لا يمكن تتعدى. نظرية رياضية فقط. طول بلانك ايش هو؟ قديش؟ قد البروتون؟ أصغر من البروتون يا إخواني. كم؟ 100 مليون ليش؟ لأنه طول بلانك تقريبا من رتبة 10 أس ناقص 35 ملم. شيء الفارق 20 صفر. 20 صفر هذول هنا 20 صفر 100 مليون تريليون. هذا طول بلانك. لا ما في شيء. انت لا يمكن تتخيل الذرة اصلا كم هي صغيرة، فضلا تتخيل البروتون، فضلا تتخيل شيء اصغر من البروتون 100 مليون تريليون مرة. شيء يجنن، فعلا شيء يجنن، يعزو بالعقل بتصوره. قال لك هذا لما يقطع الضوء كم يقطعه؟ المسافة الزمنية بتحسبها انت لحالك. انتوا عارفين كيف احنا بنحسبها؟ بنشوف المسافة على السرعة، صح؟ بيطلع الزمن، المسافة على السرعة. المسافة ايش هي؟ 10 مرفوعة لأس ناقص 35 متر. السرعة كم؟ 300,000 وكمان 1000، عشان الكيلو حيصير ايش؟ بالمتر. إذا 300 يعني 3 ضرب 10 أس كم؟ 3 و3 8 300 مليون يعني متر. قسم هذا على بيطلع عندك تقريبا الجواب من رتبة 5 ضرب الجو المحدد 5 ضرب 10 مرفوعة لأس ناقص 44. هذا اسمه كرونون، أصغر زمن لحد الآن العقل البشري تخيله. تخيل ملوش مصداق في الواقع، ما في، مستحيل، شيء لا يكاد يصدق، لأنه ما فيش شيء بطول بلانك. ما فيش شيء بطول بلانك. ليش؟ اعتبارات فيزيائية معقدة. تخيل، لكن هذا على الورق حسبوها. قال لك هذا. أنا عندي سؤال الآن. طب إذا ثبت إنه في شيء أسرع من الضوء، معناها حيطلع عنا زمان أقصر من ماذا؟ من الكرونون. حتقول لي خلاص، إذا في شيء أسرع من النيوترينو بكثير، لسه بكثير بمراحل. هتقول لي الشيء بدي أعيده إلى قدرة الله. الله نفسه لا إله إلا هو، قدرته، السرعة اللي يصدر فيها أمره لا إله إلا هو. أنا هقول لك هذه لا سرعة ضوء ولا ضوء ولا نيوترينو، الشيء لا يتخيل. هتقول لي خلاص شو نمت؟ معناها الله لا إله إلا هو يفعل قادر يفعل في لا زمن أصلاً. في لا حاضر. وبالتالي ما في عند الله حاضر بصير ماضي ومستقبل. شو حاضر وماضي ومستقبل؟ حاضر ايش وماضي ايش؟ بالسرعه هذه، شفت؟ ولذلك دائما يقولوا وما كانوا سابقين. الله ما في شيء يسبقه لا اله الا هو. بس دائما قال لك قد ما تفترض احنا اسرع، احنا ابعد، احنا اقوى، قد ما تفترض انه هذه مخلوقاتنا لسه شيء لا يكاد يصدق. ولذلك يا اخواني هذا السؤال صعب كثير، مش كما تتوقعون انه حاضر وماضي ومستقبل. لا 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 لا، اي حاضر؟ عن اي حاضر تتحدث؟ انا عندي اختراعات. قبل حوالي 50 سنة العلماء اقترحوا ان يكون الحاضر ايها الاخوة مقيسا مدلولا عليه معرفا بايش؟ بانه من رتبة 1/1000 من الثانية. قالوا هذا الحاضر، جزء من 1000، هذا الحاضر، وغير ما فيش حاضر، روح صير ماضي، ضعنا 1/1000. لا، أنا حقترح شيء أحسن من هيك. أنا حقول لك حاضرك تعرف ما هو؟ أنا حتقول لي ما فيش حاضر أصلا، في حواضر، وبالتالي فيش ماضي، في مواضي، وفيش مستقبل، في مستقبلات. صح، مزبوط. ليش طيب؟ حتقول لي حاضري هو حاضر الإلكترون؟ مستحيل. هو حاضر الكوارك الثقيل بيعيش بيكو ثانية؟ طبعا مختلف تماما. هو حاضر النجوم اللي عايشة 5 بليون سنة؟ الأرض عايشة 5 بليون ولا مجرات عايشة 10 بليون سنة؟ 10 بليون، 10 مليار يعني 10 مليارات سنة. حاضرة زي حاضري؟ شو حاضرها مطاطي؟ هذا ممل طويل جدا جدا لحظة الحاضر عنده. إذا في حواضر. أنا يهمني حاضري أنا كبشر، لأن أنا المتساءل، أنا الباحث، صح؟ أنا المعني، أنا صاحب الهم والمشغلة، المشغلة الفلسفية والعلمية. إيش حاضري؟ أنا هقول لك، بقترح اقتراح مني. حاضرك أقترح أن يحدد بمدى سرعة وعيك وإدراكك على ملاحقة الإيفنت أو الحدث. هتقول لي معناها المسألة عصبية، أنت بتحيلنا العلم الأعصاب طبعا رغما عني وعنك. هتقول لي طيب عصبيا، دخلنا في الطب الآن والفيزيولوجيا، عصبيا الرسالة تصل في كم؟
أقصى الرسالة عصبية في 1/1,000,000 من الثانية. الرسالة العصبية في الإنسان بتصل في 1 مايكرو سكند، 1 جزء من مليون من الثانية. خلص هذا حاضرك. أكثر شيء بقدر أوزن لك أنا حاضر في الميزان وأتكرم عليك إني أقول لك حاضرك إيش؟ 1 مايكرو سكند. وغير هيك أنت حتقول لي يعني والماضي ما فيش ماضي والمستقبل بالنسبة لي غير موجود. لا، المسألة أعقد من هيك. انتبه.